هي السلعوة بيضة وقرعة؟ السعلوة، وهي شيطانة من إناث الشياطين، وتمتاز بالخبث الشديد، ترى في ظلام الليل والنهار، وفي الجبال والصحاري والسواحل والأهوار. أن أكثر الأماكن التي تحب التواجد فيها السعالي هي المناطق المقطوعة في الأرياف والسواحل والجبال، والمناطق التي لا يتواجد فيها البشر إلا قليلا. يذكر أن من عجائبها أنها تستطيع مسخ نفسها فقط أثناء حصارها من قبل الذئب، حيث أن الذئب يستطيع أكلها، لذلك تصدر صوتا كالبرق الخاطف ورياح شديدة، وتمسك نفسها في أقبح صورة لإخافة الذئب. ومن عجائب هذه الشيطانة إنها إذا صادها الذئب ليلا فإنها ترفع صوتها كامرأة تطلب المساعدة وتقول: أدركوني فقد أخذني الذئب. وربما قالت: من ينقذني منه وله 1000 دينار، ولا أعلم كم يساوي الدينار عندهم.